علاش باش يكونوا حاضرين معنا ضيوفنا. اول حاجه الساعه نهى الحدادي من تونس. مرحبا بك نهى. عايشك. صباح الخير. سافا شنو امورك؟ سافا جيبو متاع اول مره تقوم بكري اي ولا كالعاده مستانس تقوم بكري؟ لا لا معنا زيدا بون خليني نقدم لكم شويه. معنا زوز ضيوف من البرازيل، لويزا ولورا. ما نعرفش شكون لويزا شكون لورا. بونجور جود مورنينغ. عسلامة. عسلامة. سافا سي بون. تحفظوا اللغه العربيه الله يعطيهم الصحه. فيت في دونك هذا هو المشروع نتاعنا اليوم. باش نسالوا علاش شنو من البرازيل، شنو معناتها يعني شنو وجودهم لهنا. هما اصلا دي جونيور انتربرونور هكا وي من البرازيل تابعين المشروع هذا. هو لانه مشروع على شيء انترناسيونال. دونك هما اليوم كانوا حاضرين معنا وموجودين. قبل كل شيء نهاية خلينا نفهموا الناس اللي تسمع فينا شنو هو المشروع هذايا، شنو الكونسيبت نتاعو، شنو هي الاهداف نتاعو، علاش معمول، شكون يهم، شكون السيب اللي نحكيو عليه اليوم، والناس اللي تسمع فينا بيان سور كيفاش ينجموا يقدموا، كيفاش ينجموا يشاركوا. D'accord. Rebonjour. Donc, d'abord, je vais présenter les juniors entreprises. De quoi il s'agit? En fait, les juniors entreprises est un mouvement international. Ce sont des associations à but non lucratif et à vocation pédagogique et économique. Elles permettent aux étudiants de mettre en pratique l'enseignement théorique en réalisant des études correspondant au domaine de compétences de leurs écoles. Elles sont en fait gérées sur le modèle de cabinet de conseil. Quant aux clients, ils bénéficient des capacités d'innovation des étudiants et de leur dynamisme. En fait, en Tunisie, on est confédéré par la JET, Junior Enterprises of Tunisia. On a 38 junior entreprises réparties sur 12 régions في تونس. يعني موجودين تقريبا في تونس الكل. في تونس الكل. في الولايات الكل وفي الجهات الكل. Oui, oui. Donc le mouvement existe en Tunisie depuis 2005. من 2005 موجود. Oui. Et quant à nous, on est Iris Junior Entreprise. La junior entreprise de l'école nationale d'ingénieurs de Sfax et l'école de commerce de Sfax. Notre يعني زوز شراكة بين مدرسة الهندسة ومدرسة التجارة. On a une collaboration entre deux écoles, l'école d'ingénieurs et l'école de commerce. En fait, on a opté pour une stratégie باش نوسعوا في les domaines de compétences internes. Donc, l'Iris Junior Entreprise a été fondée depuis 2014 et donc elle est âgée de 4 ans. Donc احنا كطلبة نتاع l'école d'ingénieurs et l'école de commerce امنا بحظوظنا من خلال التجربه اللي اتاحتها لنا جونيور انتربريز باش نكتشفوا لي بوتنسيال نتاعنا ونوظفوها في en réalisation des projets que nous avons déjà décrochés. On a réalisé un nombre respectable de projets. Donc on est à mi-chemin maintenant في non seulement d'interne et on a déjà réalisé un nombre respectable de projets. يعني قديش اليوم العدد نتاع المشاريع مثلا تقريبا؟ Bon, on a réalisé pratiquement 18 projets. 18 مشروع. اي وفما اللي déjà livrés et فما لي بروجي اللي en cours مازالوا معناتها قاعدين نخدموا فيهم خاطر احنا تعرف اللي نقراو وقاعدين نخدموا en même temps. المشروع هذا المغاربي نحكيو عليه السنة أول إديسيون باش تصير في تونس. شنو الهدف نتاعو؟ معناتها شكون يمس، شكون الطلبة، شنو يعملوا فيه بالضبط، شنو اللي باش يضيف اليوم للطالب اللي مازال اونكور قاعد يقرا ولا اللي يكمل القرايه. نتصور خاصة بالناس اللي قاعدين مازالوا يقراوا طلبة ولا؟ داكور. دونك في اطار نشاطنا حاولنا باش نمدوا جسور التواصل مع دوتر كونسور ان دوتر مير. في انت تعرف ديجا حكيت لك اللي لو موفمون اي انترناسيونال وهذا من دوره انه يزيد يعطي اشعاع وفاعليه ومصداقيه للاعمال اللي قاعدين نقوموا بها. خاطر مش بالساهل ان نكسبوا الثقه نتاع دي جونيور انتربريز البرا من تونس اللي ديجا هما سباقين في التجربه واللي ديجا معناها معروفين بالكدا. دونك اون ا دي بارتنير احنا إيريس جونيور انتربريز
des Américains, des Français, des Brésiliens déjà تشوف معناها بحذانا البنات اللي هما جايين dans le cadre d'un programme d'échange. Un global, c'est la junior entreprise de Brésil et des Marocains. Et dans ce cadre, on va parler de l'événement interne. C'est un événement prochain intitulé Un jour, un étudiant, un entrepreneur, G2E. Okay. En fait, l'événement هذا est purement marocain. مشروع مغاربي هو مغاربي هو معناها l'événement عملته حسنية جونيور انتربريز اللي هي لا جونيور انتربريز دو ماروك اللي هي أحسن جونيور في المغرب. Donc ça sera en première édition سنة مع إيريس جونيور انتربريز في تونس. Donc le concept شنو نتاع l'événement هذا c'est une opportunité que l'étudiant va accompagner un entrepreneur durant toute une journée. نهار كامل يعدي نهار مع صاحب شركة. مع صاحب شركة. نسيت باش نقول لك اللي لو تيم نتاعنا سي 100% tunisien. دونك احنا نشجعوا على المنتوج التونسي وعلى كونسومي تونيزيان. en fait معناها في وضع كيما قاعدة تعيش فيه البلاد ولي تو دانفلاسيون والقيمة دونك on a besoin باش انه نشجعوا معناتها المنتوج التونسي ونحطوا رسخوا عقلية فكرة انه يكون المنتوج التونسي بدرجة أولى. بالضبط. وسورتو ان نشوفوا في لي جون تونيزيان تاعنا قاعدين نخسروا فيهم ونخسروا في لي بوتونسييل اللي قاعدين يخرجوا لبرا من تونس وينفستيو فيهم لبرا اور كو تونس هي في حاجتها بهم. دونك هيك علاش كان الاختيار نتاع لو تيم هذا اللي هو كونسومي تونيزيان #619. دونك اون ا بروسبكتي دي انتربريز اللي معناها يصنعوا دي برودوي تونيزيان و des entrepreneurs اللي هما توانسة des jeunes tunisiens اللي باش يحكيونا ديجا على success story نتاعهم. دونك على المشاريع نتاعهم يعني والنجاح نتاعهم خلينا نقولوا ممكن في المراحل نتاعو. اليوم ضيوفك اللي كانوا معنا واللي موجودين في تونس اليوم زوز بنات لويزا ولورا قلت لي جونيور انتربريز. اليوم يعني وقت اللي هما متواجدين لهنا في تونس شنو الحاجات شنو الاضافه اللي لقاوها اليوم شنو ينجموا في التبادل هذايا بينكم وبينهم لانه نحكيو على المشروع على شال انترناسيونال اليوم شنو الحاجه اللي نضفت لهم اليوم في المشروع نتاعكم يعني ثم ان بلوس والا اسكو نحن باش ناخذوا منهم ان بلوس هما باش يعطيونا ولا هما باش ياخذوا معنا؟ بارتاجي. دونك احنا ناخذوا منهم وهما باش ياخذوا منا. دونك هما جاو دون لو كادر دان بروغرام ديشانج قاعدين يخدموا معنا في لي بروجي نتاعنا اوسي قاعدين نستفيدوا منهم من الاكسبيريونس نتاعهم من الاستراتيجي نتاعهم كيفاش يخدموا كيفاش معناها ينجحوا لي بروجي نتاعهم الكل. دونك سي اون اوبورتونيتي باش احنا نقدموا وهما كيف يستفادوا منا. ديجا هما حاضرين معنا تو احنا اون فاز دو بروسبكسيون والكل قاعدين نخرجوا معنا دي سبونسورينغ خرجوا معنا لي زونتربريز باش اون ديكروش لي اكومبانيومون من عند لي زونتربرونور. فرحانين برشا اللي كانوا بحذنا في تونس قاعدين يتعلموا برشا ديجا يتعلموا العربي يتعلموا منا كيفاش نخدموا العربي قبل كل شيء. جيت نقولهم نسالهم معناتها اليوم وقت اللي هما متواجدين في تونس ثم حاجه مختلفه على البرازيل ثم حاجه مختلفه على المشروع اللي موجود في البرازيل هو بيدو كيما اللي موجود في تونس. اسكو راو انه ثم زاده دي جون اللي تالونتيو برشا في تونس اللي نجموا يعني يكونوا ناجحين اليوم لقاوش نجاحات نتاع الشركات موجوده في تونس كيما موجوده في البرازيل والا تختلف شويه معناتها سولون ممكن ياسر المارشي اللي موجود سولون الظروف السياسيه والاجتماعيه اللي موجوده غادي مش كيما لهنا والا تقريبا بريس كيف يعني نفس العراقيل اللي موجوده مثلا في البرازيل عندي جون هي بيدا موجوده عندنا في تونس والا لا. Okay, so Luisa Laura, he asked first introduce yourself, introduce your junior enterprise, and you can talk about your strategy to work there in Brazil in your junior enterprise. Bom dia, Aslema. Aslema. My name is Laura. And I'm Luisa.
Luisa. We are from Brazil and we work in a junior enterprise there called Engloba Consultoria. So we are doing this exchange program and here in Tunisia, in Sfax, and we are traveling the country to know the other cities. And with the Iris Junior Enterprise, they have a great work because they are organizing this event and they work on projects too. Also, they are organizing this event that Noha talked about, that maybe will join the students with the companies. And اوكي جيست باش نوضحوا الصوره معناتها قاعده تحكي قالت انه يعني كنت متواجده لهنا حضرت برشا ديزيفينمون ديجا اللي كنت تذكر فيهم انت توا قبيله شويه ابارامون عجبهم يعني المشروع لهنا تقريبا ما يبعدش برشا على ما نخدموا على لو ميم برانسيب احنا نفس المبدا هو بيدو كما اللي موجود في البرازيل كما موجود في تونس يعني استراتيجي هي اليشيل ناسيونال بالطبع انترناسيونال دونك قعدت في نفس المبدا هذاك دونك كيما موجوده في البرازيل كيما تلقاها في فرنسا كيما تلقاها في المغرب كيما تلقاها في تونس نفس الشيء بون سولمون شنو تفرق كيما قلنا في اطار الشركات اللي موجوده كيفاش تفرق شويه بين الموجود غادي بين الموجود يمكن الحاجه الوحيده اللي تفرق هي يمكن العقليه شوي خاطر سي با فاسيل انك معناها tu vas confier un projet نتاع انتربريز دي جون étudiants مازالوا يقراو بيان سور ما عندهمش encore le diplôme l'expérience le diplôme يمكن لهنا سي ان بو ديفيسيل انك معناها باش توصل تقنع الكليون واللي انت معناها راك بيان انكادري رانا اون دي بوتونسييل on est professionnel غاديكا يمكن عندهم اسهل الحكايه خاطر في تونس ماهوش معروف برشا لو موفمون الكل نتصور هذا الحاجه الوحيده اللي تنجم تفرق سينو تنجم تسالهم انه اسكو لقاوها الحكايه صعيبه كيما في البرازيل كيما في تونس ولا لا اسكو رواها صعيبه انهم يوصلوا معناتها للشركات هذيا باش انك تقنعهم وباش انك توصلهم لانفورماسيون انه راهو عندنا دي جون تالونتيو راهو من ينجموا يكونوا ان ليدر ينجموا يخدموا يعطيوا ولا لا ولا الحكايه صعيبه برشا في تونس فيزافي معناتها المونتاليتي اللي عندنا موجوده انه صاحب شركه يخاف يقول لك انا جو با لو ريسك باش راني نعطيها لطفل صغير ولا ما يعرفش انسي سويت اسكو كيف والا العقليه تختلف شويه اوكي So Luisa is asking, how did you find the experience here, and how did you find our work? Is it the same there in Brazil, or is there something different, or is it more easier there to find customers and to catch projects, or how do you see it? So, as Noha said, the movement is international. So there we work in the same cases, like on projects, on events, and the difficulty is the same because we see that there are difficult in catch projects and partners to give money or to help in the events and the projects. So in Brazil we have the same situation, just change the country. So the movement is international, so the problems are international too, and we have like a big company to help us, not a company but the movement help us to survive in this world. We are enterprises too, doing projects too. تقريبا يعني نفس المشاكل هي بيدا كيما اللي موجوده غادي كينا جيس باش تفرق البلدان وهكا هما ديجا يسون كونفيديري اوسي دونك قالت اللي الكونفيديراسيون نتاعهم معناها تعاونهم وكل باش معناها باش يقدموا ايفن كان يلقاو بروبلمز والكل فوالا هما يعاونوهم ونحن ان شاء الله يعاونونا الموجودين على في تونس اسبيرون بيان انه خاصه نحكيو على مشروع كيف هكا
دونك زاد زميلاتها نفس الحكايه معناتها زوز هما بعضهم اي ديجا من نفس الجونيور هما من نفس الجونيور. التجربه هذه اللي موجوده في البرازيل اذا كان عندها هي برشا، اذا كان نحكيو على المشروع هذايا كما قلنا ليشيل انترناسيونال، شنو الحاجه اللي زادتهم معناتها في الخدمه في القرايه ما بين الطلبه اللي موجودين غاديين في البرازيل؟ شنو الاضافه معناتها اليوم معناتها تاهم مشروع كيف نكا فيش ينجم يعاونهم مثلا خاصه في بلادهم خلينا نقولوا ساعه اون بروميي ليو مثلا هي لويزا هذه لويزا معناتها دونك نجم تسالها شنو الحاجه الاضافه اللي قدموا لها المشروع هذايا سواء في الخدمه سواء في القرايه سواء حتى مع الطلبه نتاعها معناتها ومع الناس اللي مشاركين في المشروع هذا. Okay. Luisa is asking, what did you get from the experience of being a junior entrepreneur? It's a great experience because we can do in practice or we learn in the class. So I think it's amazing. Every student have to do this. So I recommend it. اوكي دونك عجبتها برشا الحكايه. عجبتها وقالت لك اللي معناها معناها الحاجه التيوريك اللي ناخذوها في ليزيكول نطبقوها فوالا. واحنا معناها سي اون اوبورتونيتي ان ندخلوا للفي برو من قبل حتى ما نكملوا قرايتنا ومعناها نكونوا تقريبا يكونوا حاضرين على باج يكونوا قبل ما يبداو حتى الخدمه. هذا لو بلوس نتاعنا. فوالا جوست انه هي قبل ما نختم معك خاطر زلنا برشا الوقت. اليوم كيفاش ينجموا لي جون يشاركوا في المشروع هذا، كيفاش يكونوا موجودين، كيفاش يتصلوا بكم، شنو اللي ينجموا يعملوه لي جون اللي يسمعوا فينا تو باش يشاركوا في المشروع هذا؟ داكور كيما قلت لك اللي ليفينمون هذايا سورا ان بروميير ايديسيون في تونس. دونك اون ا فيزي 30 اكومبانيومون دونك 30 ستوديون هما اللي باش يتمتعوا بال يعني سامحني هذا هو النمبر اكاو ماهوش باش يزيد عليه بون خاطر كونترانت نتاع الوقت و سي با فاسيل ان اون ا ديكروشي معناها لي زاكومبانيومون هذوما معناها قاعدين نقراو قاعدين نخرجوا بروسبكسيون دونك اون سو ليميت ا 30 ان شاء الله المره الجايه خاطر مش باش يكون كان سناك هاو المره الجايه اكثر. حاجه اخرى دونك ليفينمون هذايا مش يبدا لو 3 مارس لو سيمينار دوفرتور في برج ضيافه في صفاقس. اون ا دي انفيتي من برا من تونس كيما من الامريك كيما من الماروك الكل. عندنا دي انفيتي دونور اي دوت كاليبر من ليتا من دي انتربرونور كبار برشا. دونك سا سرا ان ايفينمون كبير برشا وياسر مزيان. به نحب نقول اللي سي معناها حد اللي انتريسي ينجم يكونتاكتينا ديجا باش نخليو لو نيميرو عندك. اوسي اون ان سيت ويب irisge.tn irisge.tn. اوسي عندنا الباج فيسبوك نتاعنا اللي هي ايريس جونيور انتربريز. اوسي ينجموا يدخلوا على بور بلوس دانفورماسيون على السيت ويب نتاعنا يلقاو لي بلاكيت يلقاو لي كونتاكت نتاعنا يلقاو لي سيرفيس نتاعنا يلقاو لي بارتنير نتاعنا كل شيء معناها. نورمالمون سي تو. دونك عندنا المره الاولى هما بوندون معناتها ثم دو سيمينار نتاع لوفرتور اي لو سيمينار دو كلوتور سا سرا لو بيناتهم 2 mois. دونك دورون لي 2 mois هذوما اون فا افيكتي شاك اتيديون للدومين نتاعو. دونك شاك اتيديون الحاجه الاديكوات للقرايه نتاعو بيان سور اللي تتماشى مع القرايه نتاعو باش ينجم يعمل بيان سور يكون حاضر معناتها مش عامل انفورماتيك باش يمشي يحضر فلاح بيان سور كل حاجه تتماشى وباش معناها اون فا افيكتي شاك اتيديون للانتربريز اديكوات. الافتتاح نتاع اول سيمينار وقتاش باش يكون؟ سا سرا لو 3 مارس في برج ضيافه في صفاقس. Et le séminaire de clôture aussi في برج ضيافة le 1er mai اللي هو ساتومب مع عيد الشغل. ديجا عمليها بيرفيك الحكاية باش الناس تبدا تخدم على روحها. يعطيك الصحة. شكرا ليك نهال حداد. مشروع مزيان برشا تنجموا تلقاو الكام لايف نتاعنا على الباج اوفيسيال صبرا فم. ميرسي لويزا ولورا زاد مرحبا بكم مرة أخرى. تنجم تقول لهم شرفتونا اليوم. كنا نفرحوا بكم برشا شوية كفتاجي على شوية مقرود على شوية برشا ما ياكلوش حال مالوريزمون حبيبي نفرحوا. شكرا لكم مرة أخرى إن شاء الله بالتوفيق يا ربي وإن شاء الله بنجاح يعيشك. ميرسي يا فو ميرسي يا صبرا اف ام اللي عطاتنا الفرصة هذه باش نحكيو. دونك بون جورني ا توس اي ا توت. يعيشك. ميرسي شكرا لك. احنا مازلنا متواصلين معكم حتى لل10 متاع الصباح. من بعد شوية قراءة.